السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم ماردي 28 مارس 2017. عندنا كما العادة حطيت لكم فلاش نيوز ديال توت لاكتواليتي، الاخبار اون جينيرال. باش ما نبقاو قاعدين هذاك الجدير هذا زعما المبعوث الاممي داكشي خاوي. دونك اون فا باسي على لاكتواليتي. دونك عندنا العناوين دوليا. عندنا ثلاثه ديال العناوين المهمين منهم. غنهضروا على النوكليير او على النوكليير. اي اخويا غنهضروا على النوكليير. غنهضروا على استراليا حتى هي عندها واحد غضب الله. وعندنا القمه العربيه اللي غادي تكون في مدينه عمان، عندنا واحد الجديد فيها. عندنا وطنيا تما عندنا بعض العناوين منهم السي الوزير حصاد وزير الداخليه اللي هو في الحوسمه. انا نرجع للموضوع. عندنا واحد الخبر صادم اليوم تلقينا، هو انه واحد الموت ديال واحد الشابه عندها 21 عام باب سبتها بالتفات. نرجع للموضوع. وعندنا واحد القاضي في ازيلال اللي اليوم شرع الزواج المينور. علاش كيفاش غنرجعوا لهاد النقطات. وعندنا قنبوله اليوم ما غنقولهاش حيت هذه هي اللي غنهضروا عليها بزاف، قنبوله هذه. وعندنا واحد الموضوع في الصحه زوين. عندنا واحد الدراسه يابانيه. شو الجابون فين وصل؟ قال لك علاش حنا تنوضوا 3 مرات في الليل ولا 2 ولا مره باش نديروا البول بيبي. تتبرزطهم هما. ما خصكش تنوض، لقاو الحل. بصح لقاو الحل، ما تنوضش تقول في الليل. الو، قبل ما نبدا لا فيديو ديالي عندي واحد ديديكاس الناس اللي مسانديني بيان ايفيدامون داخل الوطن، زعما هنا في الخدمه ديالي في المدينه ديالي في الرباط، وفي الناس اللي في المدن الاخرين. تحيه كبيره لك، تحيه كبيره للدار البيضاء، لي كوزان ديالي. تحيه كبيره لفاس مكناس اوسي وجده. تحيه كبيره لاكادير. هادو ديال هنا. وعندنا واحد الناس تا هما عزاز علينا. باش نشوف ترو لوان كندا. خليل بناني سلم على الوليدات. دريس زايد، سعيد زايد، كيبيك تا هما. ميرسي بوكو بور فوت سوتيان. راه كيوصلوني لي جيم ديالكم، ميرسي انفينيمون. عندنا واحد الناس ديال السلام عليكم. بلاتي حبس طالع هادي المدينه. الناس زوينين اللي في السعوديه، الله يخليكم لينا. شريف تحيه خالصه. والناس الامارات الريفي اسماعيل، مروان الباهلي، اشرف ريفي، كلكم اللي ما ذكرت سميتو راه كنتوما كثار. كنحبكم بزاف، تنبغيكم بيان ايفيدامون. والناس ديال الوطن ميرسي طارق، جو تو سيبورت بوكو. اسلام تحيه خاصه. ابا اسلام خاصه. هذا واحد البرصاوي في واحد العرق. نرجعوا للعناوين ونرجعوا للفلاش نيوز ديالنا ديال اوجوردي ماردي 28 مارس 2017. شنو طرا بالضبط؟ الوغ دوليا قبيله قلنا نوكليير. وي اليوم داروا واحد المؤتمر في الامم المتحده باش يمنعوا في خطره القنبله النوويه. تخيلوا هذا الموضوع كان قالوه شحال هادي في اوباما ولا طبقوا له، ولكن يعجبني أن أتفاجأ بأن 100 كرسي خاوية اليوم، بما فيهم الدول العظام. يعني عارفين شي دول أمريكا، هما برات أمريكا ما جاوش. المهم داكشي ما جاوش. معنيتها شنو؟ علاش داير هاد الاجتماع هذا؟ بروتوكول. ميرسي فهمناكم. دوز حيد راك مقيد. قلنا نهضروا على أستراليا اليوم. الله يستر، ضربهم إعصار كبير. هاد الإعصار سميتو إعصار ديبي. إعصار ديبي دي او دو بي اي او، سماوه ديبي. ضرب الولايات كوينزلاند. وهاد الولايه هادي دابا الي اون ايتا داليرت، بحيث ان الرياح كتوصل 250 ألف كيلومتر في الساعه. مابقاش شويه او على 250 كيلومتر 250 كيلومتر في الساعه. الله يسر. دونك استراليا تغرق. عندنا الموضوع الثالث دوليا هو القمه العربيه اللي غادي تعقد في عمان. بان خبر عادي القمه العربيه، ولكن الجديد في الامر في القمه العربيه بعد بحث دقيق هو ان العرب العام
جابوا ماشي جابوا مي استدعى وفد اوروبي باش يحضر معاهم في القمه العربيه. باش يهضروا بهم القمه العربيه ولا يعطيهم المهم شو بغا يجبد لهم بالعرب وما يفهموا. المهم ماليناش غتشوفوا التفاصيل. هذه السياسه نتوما عارفين شنو هي التعريف ديال السياسه، هو علم اخفاء الحقيقه. السياسه تساوي علم اخفاء الحقيقه. اش غنشوفوا ديال هذه كانت الورقه الدوليه. نرجعوا للورقه الوطنيه. قلنا سي عفاد مشى للحسيمه. علاش الحسيمه؟ لان هذا الويكاند الاخر كانوا طراو دي زيموت، يعني مشاجرات قتال. علاش؟ كاع الشيء اللي قرينا في الجورنال وقالنا سمعنا بودينا في الراديو بان كانوا شي شبان دقدقوا واحد البوست ديال البوليس. سي نورمال غادي تكون لا غير من البوليس، وتم اعتقال 14 شخص. ودابا الامور غادا كتبرد شويه بشويه. احفاد الريف، يا احفاد الريف، يا احفاد عبد الكريم الخطابي، نحن معكم فكونوا معنا، كونوا معنا. تبقاو ديما متعودة دائما حنا معكم خوتنا. نتوما راه دم واحد اصاحبي، دم واحد، دم واحد. راه الله الوطن الملك طن طن. اوكي ميرسي، فهمتوا الميساج. الموضوع الثاني هو موت شابة في عمرها 21 سنة بباب 6. لقينا الخبر في الصباح على جويه 11 النهار. مساكن هذوك البنيتات ودوك الناس ودوك العجايز اللي كيدخلوا مساكن باش يخرجوا السلعه ويخرجوا، وهذوك السلطات الاسبانيه محاهم الله مع هذيك التدافع والزحام اللي كيدخلوهم فيه. ماتت مسكينه عندها 21 عام وهز عائلتها وعندها الله يرحمها والله يرزق عائلتها الصبر والسلوان في هذا النهار. الله يرزق عائلتها الصبر والسلوان في هذا النهار. انا لله وانا اليه راجعون. عندنا واحد الموضوع ثالث هو سير قاضي بمدينه ازيلان شرع الزواج ديال القاصرات ديال اللي عندهم اقل من 18 عام. علاش؟ هو عنده نظريه قال لك سيدي اللهم تزوج لبنت عندها 17 عام ولا مازال ما قبلش 18 عام، نجوج انا بالوراق، يعني زواج، عقد، صداق، دول بحقوق ديالها، او لا تمشي كيزربوا على ديورهم وكيديروا لها الفاتحه. دونك كيدير الفاتحه ما كاينش الوراق، كيجيو الدراري ماشي حاله مدنيه. حنا تنرجعنا للوينه الاولى وكل شيء خصك تدعيني انا باش نعطيك، وتبقى المسلسل يطول ويطول. واش هذه فكره حسنه لهذا القاضي انه ما عرفتش متفقين معايا ولا لا بانه يزوج البنات قل ما عرفتش هو من القاصرات عنده شي عام ما عرفتش شنو هو هاد السنه والسنه ما عرفتش واحد التحديد. ما عرفتش واش قل من 18 عام، زعما قل من 18 عام نجيبها عندها 8 سنين تقول لي راه كلشي قاصر 8 10 12 قاصر فوق 18 رشيد ما عليناش. هذا الموضوع ديال السي القاضي الازيلان هذا واسع النظر. غنرجعو للقضيه القنبوله اللي قلت لكم قبيله، القنبوله ديال اليوم. هذه تنقول القنبوله وانا عارف اش تنقول القنبوله. الحدث هذا منين سمعتو انايا بردت، والله بردت. عرفتش كيفاش نقول لكم ولكن اسمعوا مزيان. فقيه سيدي قاسم تيقري الوليدات الصغار اقل من 5 سنين سالا الحصه ديالو مورا ساعه العصر. خرج التلاميذ ديالو كاملين، خلى بنيته وحده عندها 4 سنين، بنيته وحده عندها 4 سنين خلاها مع عندها. هذيك 4 سنين بنيته صغيره عندها 4 سنين. الالم ديال الابوين ديالها جاو البوليس بالو اغتصاب، ولكن فقيه
ما عرفتش شنو غنقول لك، ما عرفتش. جهنم قليله فيك، قليله. خصك تمشي ما عرفتش شنو غنقول لك، ما عرفتش. المهم القانون غادي ديال المسطره ديالو، هذا راه ماشي هو الاول وماشي هو الاخر في المغرب. هذا ماشي هو الاول ماشي هو الاخر في الفقهاء. وناهيك على هذه الظاهره، ماشي ظاهره وطنيه، لا ظاهره بشريه. لان حتى في التشرش، في الكنيسه ديالهم هما ديال النصارى، داروا ولقاو والباب وصل به هاد التقرير، وكان لي كاردين وداروا تا هما الفضايح حتى عند اليهود. المهم الشيعة بيان ايفيدامون هاد لا بيدوفيلي هادي سي غراف، سي اون مالادي. انا تنقول سي اون مالادي. فقيه المشكلات، الفقيه مغربي وسيدي قاسم، يعني المغرب العميق. الناس تنقول المغرب العميق، يعني كنقصد به الناس ديال 60 حزب حافظات القران، الناس اللي لداخل في القرى قسما بالله. الا هذوك الناس اللي لداخل هما اللي كيستغفروا وتيقيموا الليل وحافظين 60 حزب وتيحفظوا لولادهم 60 حزب، ومازال السلكه كتخرج. ما الى يومنا هذا مازال السلكه كتخرج، وحنا مازال ان شاء الله. هاد العوام الاخرى تكرتينا حنا الاولين في البطولات العالم ديال القران الكريم، يعني بالفقهاء، ويضرب لنا المثال بالدين والوسطيه، وتجي انت السي الفقيه تهز بنيته صغيره عندها 4 سنين تخرج كلشي. يلا لا خرجوا هادي غتبقى هنا. علاش غتمسح السبوره؟ تمسح بيتاني تمسح السبوره. انا صافط عندكم، يلا سيروا لعبوا بلاستيك نتوما. ودابا هاد الخبر يقلبوا لنا هادي. عندنا مازال عندنا الاغتصاب ديال الاطفال من طرف حماة الدين. علامات يوم القيامة قربت، علامات يوم القيامة قربت. عادو صافي، خليونا حنا ما نديرو. انا تشوف فقيه هز فيسبوك تقول وانت لاباس داير التليفون. هاد الفقيات اليوم باقي كاين هاد العقلية هادي ديال قوم لوط. عاش 16,000 مليون سنة داز عليه، وهز في صدرك كتاب الله، حافظ القرآن، السي الفقيه. حيت حنا اطونسيون المغاربة ملي تقولو فقيه عنده جوج معاني، سواء فقيه يعني كيضرب الضربة ما ينوضكش البجمر إلا دارها مشى، وكاين الفقيه ديال الجامع ديالنا اللي كيطلع دابا. هذا راه من هاد الناس ديال الفقيه اللي كيطلع في الجامع ديالو كيمشي. ما نقولوش حنا الفقيه الاخر، مثلا الفقيه الاخر عطاه غير للعيالات. هاد الفقيه كنعطيوه وليداتنا باش يقراو القران، كيحفظوهم حزب. شنو السمعه ديالنا غادي تولي دابا مع الدول؟ الله يغفر لك. عندنا واحد الموضوع ديال الصحه ندوز بزربه الشيره دوخناه. هذا انا قنبوله، انا راه سمعت قبيله راه تسطيت. موضوع ديال الصحه هو ان دراسه يابانيه كتقول بان ما نبقاوش نوضو بالليل تنبولو. دونك ممكن انك مثلا تاكل تنعس مع 11 ما تنوض حتى 7 الصباح، ما تضربكش فيقه بالليل، ما تنوضش. كاين اللي كينوض مره، كاين اللي كينوض جوج، كاين اللي كينوض ثلاثه. وداروا دراسه معمقه ولقاو بان واحد الماده هي المسببه لهذا الشيء. بعد بحث طويل وياباني، بحث ياباني، اتونسيون ماشي بحث انا دروش. قال لك اسيدي الملحه، يعني اي حاجه كتاكلها مالحه من مورا 4 العشيه حتى الليل، الملحه الصوديوم ديالك هو اللي كيخلي فوالا الافرازات، وكيعطي بحال قلتي الجسم كياخذ. ما عرفت شنو بغاو. انا داكشي كان بهذيك الانجلو ساكسون الفلبينيه، ما كانش عندي جوجل تراديكسيون. شميت لكم هذا الخبر زوين، ما تاكلوش الملحه مورا 5 العشيه، حيدوا لكم بريوات. عندك شويه تاع 11 الليل عاد تحط هذاك 10 درهم زريعه بيضاء، والله عرفتي شنو تبقى تحت الحال هذا التواليت. الي تحشكم بزاف. ميرسي انفينيمون ا فو، ميرسي ا توس كي نو ريغارد. كوكو نور الهدى شريفي، كنعيك طارق، حتى نتايا الناس كندا، امارات،
Saoudia, Maghreb, France, Salim, mon frère en France à Paris, Tantaya, Shukran bzaf. Et puis n'hésitez pas à laisser vos commentaires. Mais عندنا غدا le flash news وحده اخرى. Bonne soirée, bisous.